السيدات والسادة، السلام عليكم. احنا النهاردة ان شاء الله هنكمل التعديلات الخاصة بقانون العقوبات، وكمان هنشير الى بعض التعديلات الخاصة في قانون الاحوال الشخصية. وقبل ما نتكلم في الموضوعين المهمين دول، انا حابب اقول لكم موقف حصل معايا قدام محكمة الجنايات لما كنت حاضر مستني القضية بتاعتي يتنادى عليها في الرول، ولقيت سكرتير الجلسة بيتلي تهمة على متهم كان محبوس، ولقيت ان الاتهام بتاعه انه هو وهو من قبل العاملين سرق بعض الأشياء المأكولات اللي خاصة بشنطة سفر لأحد المسافرين على السير وهو بيشيلها. ولما سألوا القاضي انت ليه خدت الفواكه ديت وكلتها، قال له عشان كنت جعان. وفي الحقيقة استفزني هذا الاتهام اللي مد ايده وكل تفاحة من شنطة كانت مفتوحة على السير لأنه كان جعان. فقمت وطلبت من السيد المستشار رئيس الدايرة بأن أنا يتم تطوعي بالدفاع عنه، طبعا مش انتداب، لأن المحامين المقيدين أمام محكمة النقض ليس لهم انتداب، ولكن ما يقومون به بالدفاع عن المتهمين متطوعين وليس منتدبين. فقلت له سعادتك أنا بطلب إخلاء سبيله وبطلب أجل لتصوير ملف الدعوة. وحينما حضرت الجلسة واترفعت، في الحقيقة قلت بأنه لا يمكن بأي حال من الأحوال بكل ما تشاهده دبي من تطور، بكل ما فيها دبي من رقي واحترام يفوق الدول العالم الأول كما يسمونها، لا يمكن بأي حال من الأحوال أن يكون فيها جائع تتم محاكمته من أجل أنه تحصل على بعض ثمار الفواكه حتى يسد بها الجوع. وكانت المفاجأة الكبيرة لي بأن تم الاتصال بي من الديوان والذين قاموا بالتحقيق في الموضوع، وكانت النتيجة، حتى لا أطيل عليكم قصة طويلة، بإصدار عفو من سمو الشيخ محمد بن راشد المكتوم حاكم إمارة دبي حفظه الله ورعاه وسدد خطاه، لأنه بالفعل اهتم بهذا العامل البسيط، وكانت نتيجة ذلك أن انتهت هذه القضية بالعفو العام الصادر من سمو. دي حكاية أنا حبيت أحكيها لكم في البداية، إعطاء كل ذي حق حقه، والإشادة بموقف حاكم لديه من المشاغل الكثير، ولكن ديوانه وهو وفريق عمله اهتم بمثل هذه القضية التي في عنوانها هي قضية بسيطة ولكنها حالة إنسانية كبيرة. نرجع لموضوع حلقتنا الأساسي، وهو المسائل الخاصة بالتعديلات. في الحقيقة تعديل كبير حدث في قانون العقوبات الخاص بقضايا الشرف. بمعنى إيه قضايا الشرف؟ بمعنى إن المادة 334 من قانون العقوبات الإماراتي كانت بتتكلم بشكل واضح بحق من فوجئ بمشاهدة شخص آخر قريب له متلبسا بجريمة الزنا وما أقدم على قتل هذا الشخص
أو هذا القريب معه أو الاثنين معا أن تتم عقوبتهم بالأشغال الشاقة المؤقتة وليست المؤبدة أو الإعدام. طبعا هذه المادة يقابلها في القانون المصري المادة 237. المادة 237 اللي بتتكلم عن من فاجأ زوجته حال تلبسها بالزنا ومن يزني بها وقتلهما يعاقب بالحبس بدلا من العقوبات المقررة في المادة 337 و 237 و 234 اللي هي القتل العمد، اللي هي عقوبتها الأشغال الشاقة المؤبدة والإعدام. وفي الحقيقة بعمل دراسة بسيطة على المادة 237 في القانون المصري الخاصة بهذه العقوبة، نجد أن المشرع من وجهة نظرنا لم يوفق في عدم تعديل هذه المادة، لأن هي بتتكلم على من فاجأ زوجته حالة تلبسها بالزنا ومن يزني بها يعاقب بالحبس يعني 24 ساعة. لأن حتى هذا التخفيف الذي أقره المشرع للزوج من ناحية أخرى لم يقره للزوجة، ودي مسألة في غاية الغرابة. لماذا يتم الانتقاص من الحرية الشخصية الخاصة بالزوجة في حين يتم الاستفادة به من ناحية الزوج؟ هذه واحدة. والثانية أن الحكم أو ما استقرت عليه محكمة النقد المصرية منذ سنة 34 حتى الآن بأن مناط هذه المادة والتخفيف فيها هو حالة الغضب، بمعنى أن الزوج في هذه الحالة حينما يكتشف هذه الواقعة على زوجته مع شقائها ففي حالة من الغضب قد تملكته. طيب، في حين أن قانون العقوبات لا يخفف أي قضية أخرى من قضايا القتل أو حتى قضايا الشروع في قتل أو قضايا إحداث عاهة مستديمة أو قضايا الضرب الذي أفضى إلى موت، لم يعد الغضب هو ركن من أركان التخفيف. ويعني ودي مفارقة يعني عجيبة وغريبة، في حين إني في بعض القضايا وفي بعض الوقائع اللي بيبقى فيها من الغضب أكتر من هذه الواقعة، إلا إني المشرع المصري ما زال ثابت على نص هذه المادة حتى هذا التاريخ، والقوانين والتشريعات العربية الأخرى قامت بتعديله وتغييره. وحتى المادة 334 من قانون العقوبات البحريني قامت بتعديله وشملت هذا الغضب كل ما هو قريب أو له علاقة صلة قرابة، سواء إخوة أو سواء أب الأم أو سواء ولد لأخته. يعني شمل هذه العقوبات لكافة القرائب، وأوجد لفظ واضح وهو الاستفزاز. قال لك إن في استفزاز قد تملكت مشاعر جاني وإحنا قد نصينا على التخفيف نتيجة لهذا الاستفزاز. طبعا هي التعديل اللي شمل قانون العقوبات في قضايا الشرف جعلها قولا واحدا زيها زي جريمة القتل العمد أو حتى جريمة القتل العمد مع سبق الإصرار والترصد، ورجع العقوبات لأصلها وهو المؤبد والإعدام في حالة وجود سبق إصرار وترصد. يبقى لو احنا عملنا مقارنة بسيطة ما بين المادة 237 في القانون المصري اللي بتتكلم على من فاجأ زوجته حالة تلبس بالزنا، هنجد أن ما يقابلها في القانون الإماراتي، قانون العقوبات الإماراتي، حتى وإن كان بينص فيها على الحبس المؤقت على الأشغال الشاقة المؤقتة، إلا إنه
رجعها لأصلها وهو القتل العمد، وما عليه من عقوبات أصلية وهو المؤبد والإعدام. عاوزين نوصل لإيه في هذه الجزئيتين الأساسيتين؟ إني تبقى في مناشدة للمشرع المصري بالنظر بعين الاعتبار في تعديل نص المادة 237 من قانون العقوبات المصري. ليه؟ يتم المساواة ما بين ما هو استفاد منه الزوج وما من الممكن أن تستفيد منه الزوجة. وفي الحالة دي حتى يكون هناك لا تفرقة بين الحقوق الإنسانية التي أقرها المواثيق والأعراف الدولية حتى الدستور المصري، ومن ناحية تانية لا يكون هناك تمييز ما بين الرجل والمرأة. لأني طب من فاجأت زوجها حالة تلبسها بالزنا تستفيد من هذا التخفيف؟ لا تستفيد من هذا التخفيف. ده في عجالة الفرق والتعديل ما بين ما حدث في قانون العقوبات في دولة الإمارات العربية المتحدة وما هو حادث في جمهورية مصر العربية من دستور، وما أكدت عليه بعد أحكام محكمة النقد المصرية من حالة الغضب اللي أقرتها في هذه المادة 237 في حين أنها لم تقرها في جرائم القتل العمد أو جرائم الشروع في قتل أو جرائم العاهة المستدينة وما شابه ذلك. على كل حال احنا أوضحنا في بشكل سريع هذا التعديل، ثم سوف نوضح في عجالة التعديل الذي طرأ أيضا على قانون الأحوال الشخصية حينما أقر لكل جنسية أن ترجع إلى قانونها الأصلي الخاص بالمواريث والخاص بالتركات. لا لزوم هنا في إعمال نصوص الشريعة الإسلامية في الحكم عليه، بمعنى أن هناك أجانب تم زواجهم في المملكة المتحدة ويريدون الحكم وفقا لقانونهم، يتم تطبيق هذا القانون في الميراث وفي التركات وفي كل ما يشمل الأحوال الشخصية من طلاق ونفقة وخلافه. احنا لمينا بشكل مبسط هذه التعديلات، وبإذن الله في اللقاء القادم هنتكلم على تعديلات تانية وما لقيناه من بعض القضايا الغريبة في أمام محكمة الجنايات. شكرا جزيلا، مع السلامة.